أوقاتنا أعزائي المشاهدين مع هذه الحلقة والتي بعنوان ما تأثير اللغة البهلوية على اللغة العربية. ضيفي هو الباحث مشتاق سايخان من خانقين من جنوب كردستان، متخصص باللغة البهلوية. فمرحبا بك ماموسته. شكرا لك عزيزي علي. قبل البدء أريد أن أسألك، أين تعلمت اللغة البهلوية؟ أنا تعلمت البهلوية من مشروع كبير ضخم يدعى مشروع تيتوس للغات الهندو أوروبية القديمة، وهو من جامعة غوتا في فرانكفورت في ألمانيا. مشروع تيتوس بأكمله منشور على الإنترنت ويتم تحديثه دوريا، وهي ليست فقط مختصة باللغة البهلوية وإنما غالبية اللغات الهندو أوروبية القديمة. نعم، فأنا من خلال اطلاعي على الإنترنت تعلمت البهلوية بنفسي. يعني عندما ابتدأت الاطلاع عليها اكتشفت أنها تتشابه كثيرا مع لغتنا الكردية بجميع لهجاتها، وأنا باعتباري أعلم بعض الشيء عن اللهجات الكردية فإني أستطيع أن أفهم الكلمة البهلوية وكذلك الصيغ والنسق في تكوينة الجملة البهلوية. فأحيانا تأتي هذا الصيغ متشابهة مع الكرمانجية، والكلمات أيضا أحيانا تأتي متشابهة مع الجورانية، مع الكلغورية، مع الفيلية، مع السورانية، مع الصابلاغية، وكل هذه اللهجات الكردية. فالكلمة البهلوية التي قد تظهر في لهجة قد تكون مختفية في لهجة أخرى، والعكس صحيح. ولكن أنا هنا أتبع مدرسة وطنية في تأويل اللغة البهلوية. ماذا تعني المدرسة الوطنية الكردية في تأويل اللغة البهلوية؟ وهو أنه لو كردي واحد، لو عشيرة كردية، لو قرية كردية واحدة تنطق كلمة كردية اليوم أينما كانت في كردستان، وتطابقت هذه الكلمة مع اللغة البهلوية، فإن هذه اللغة، هذه الكلمة الكردية المنفردة، أنا أتعامل معها وأعتبرها حبلا يوصلني مع اللغة البهلوية. على سبيل المثال، الكرمان يقولون أز لأنا بمعنى أنا في حالة رفع فاعل، بينما باقي الكرد يقولون من بمعنى أنا. وفي اللغة البهلوية يستخدمون الصيغتين، ولكن أز تأتي أيضا بمعنى أنا في حالة رفع فاعل، ومن تأتي في حالة منصوبة في حالة منصوبة. مثلا يقولون أز مشتاق، أنا مشتاق، ولكن يقولون مثلا روي من وجهي مثلا، أو دستي من، في اللغة البهلوية هذه وليست بالكردية، على سبيل المثال لا الحصر. نعم. نحن الكرماج أيضا نقولون روي من، دستي من، شاهي نعم. من. بالضبط. طيب أستاذ مشتاق، مشروع تيتوس موجود في الانترنت بأي نعم. لغة تعلمتها؟ الإنجليزية. إذا لم تكن تتقن اللغة الإنجليزية فالتبحر في موقع تيتوس سيكون صعبا جدا عليك. يجب أن تمتلك إنجليزية ممتازة لكي تستطيع التبحر في موقع تيتوس. في قسم هم يصنفون اللغة البهلوية على صنفين: البهلوية الأشكانية وهي القديمة، البارثية يسمونها بارثيم، ثم الساسانية. نعم. طيب هذا يعني أن لغتك الإنجليزية أكثر من جيدة، لذلك عن طريقها نعم. تعلمت البهلوية. طيب ندخل في صلب الموضوع. نعم. تأثير اللغة البهلوية على اللغة العربية، هل لديها تأثير أو لا؟ لديها تأثير كبير اللغة البهلوية على العربية. فكثير من الكلمات العربية
تعود إلى أصل بهلوي واضح، يعني تستطيع رؤيته بوضوح من خلال مقارنة اللفظ ومقارنة المعنى. فنعم. نعم. قبل أن تبدأ ما مسلم، للعلم يعني موقع تيتوس، هذه الجامعات التي فيها الوثائق البهلوية، هذه الجامعات وموقع تيتوس ليسوا كرد، هم أجانب أوروبيين. نعم. في هذه المواقع يوجد كل شيء عن اللغة البهلوية واللغة البهلوية، لذلك لا يستطيع أحد أن ينكر هذا الشيء. تفضل، حبذا لو تعطينا عدد من الأمثلة لديك كيف أن العرب الأمثلة الحقيقة كثيرة جدا. يعني مثلا نبدأ بماذا؟ مثلا لأعطيك على سبيل المثال كلمات، حتى هناك كلمات تذكر في القرآن الكريم أيضا يعني تعود إلى أصول بهلوية. مثلا كلمة، فلنبدأ بكلمة برج مثلا. برج، كلمة برج العربية التي تعني المبنى المحصن، هي ببساطة في اللغة البهلوية هي برج. هنا ملاحظة عليكم أن تعرفوا أن اللغة البهلوية كانت قيد الاستخدام في الدينين الزردشتي والمانوي، وفي الدولتين الساسانية والبارثية أو الأشكانية ما قبل الإسلام بقرون طويلة يعني. فهنا نلاحظ بوضوح صلة بين كلمتي برج، وهي أيضا في بروج مشيدة، عندما تجمع تصبح بروج. فهنا نلاحظ أن الكلمة صرفت، ليس فقط استعربت وإنما صرفت أيضا، فيأتي منها يستطيعون جمعها يعني. فبرج مثلا في اللغة البهلوية يعني تجمع برقاع. برقاع أي شيء حي في اللغة البهلوية تجمع بإضافة ألف ونون إلى آخرها. مثلا مرد يعني إنسان، ميرد في الكردية مردان. جانور حيوان، أي حيوان. جيانور أي حيوان، جيانوران. فكل نفس حية. وحتى الشجر أيضا درختان. درخت يعني شجرة، درختان. أما الأشياء الغير حية فتجمع بإضافة ها إلى آخره. مثلا نحن أيضا في كردستان الجنوبية أيضا الجمادات نجمعها بنفس الطريقة. فبرج تصبح برجات، تصبح بروج في اللغة العربية. مثلا الصراط وهو الصراط المستقيم المذكور في القرآن، هو ببساطة في البهلوية سرات هو الطريق المعبد. هم الطريق العادي مثلا في البهلوية يقولون را الذي نحن نقول ري ونقول ريغا ونقول را أيضا في بعض اللهجات الكردية. هذا الطريق العادي العام، أي طريق. لكن الطريق المعبد المصفف بالحجارة مثلا معبد، كانوا قبل لا يوجد اسفلت وهكذا، يعبدون الطريق بالحصى أو بالحجارة فيسمونه سرات هو الطريق المعبد. سرات بكل وضوح أصبحت صراط. نعم. مثلا كلمة تاج العربية، وهو التاج الذي يوضع على رؤوس الملوك والأمراء، هي نفسها كما هي في البهلوية، تاج كما هي، لم يحدث أي تغيير. اسمح لي أن أقاطعك. نعم. يأتي عربي ليقول لك بل هذه كلمات عربية اقتبسها الساسانيون، كونهم يقولون بأن الله كان يتكلم مع آدم باللغة العربية. كيف ترد عليهم قبل أن تكمل؟ نحن هنا نحن هنا نتحدث في موضوع لغوي ليس له علاقة بالدين أو بأي شيء. العفو. طيب الساسانيين كانوا قبل الإسلام، قبل أن ينزل القرآن نزل في وقت معين على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. فكيف يعني كيف؟ لا، هذه ليست حجة دينية يعني. الدولة علميا لغويا الساسانية والدولة الأشكانية والدين الزردشتي والدين المانوي موجودة قبل الإسلام. فكيف دخلت إذا
إلى يعني كيف دخلت العربية، يعني هل سبقت الزمن، أي كيف؟ هذه حجة يعني لا يستدل بها في هكذا موضوع. طيب أكمل من فضلك. نعم. نأتي إلى كلمات مثل رواج، فعل الرواج، وكلمة رواج، راج الشيء أي انتشر خبره، هي في البهلوية بكل بساطة رواج، وهو من الجذر رو والرو، والذي يعني الذهاب، شيء يتجه ذهابا إلى شيء ما، هو جذره الرو. وجذر الرو في الكردية مطابقة مع البهلوي، وتستخدم لصناعة الكثير من الكلمات. نعم، فالرواج أصبحت الرواج. هناك نص زردشتي يقول جويند كويوبار، جويند كويوبار أهلو زردشتيني بديرفت رواج بكر أندرجيهان رواج بكر. جويند في اللغة البهلوية يعني يقولون، كويوبار، كويوبار يعني في إحدى المرات، كويوبار يعني لو قلناها في الكردية تقريبا ستكون متطابقة. جوين كويوبار أهلو زردشت، أهلو يعني نبي، يعني القديس المقدس، زردشت وهو زردشت، النبي زردشت، ديني بديرفت، أن الدين الذي يقال إنه مرة الدين الذي تقبله النبي زردشت أندرجهان في العالم، هسه نقول هندر جيهان أو لجيهان أو ما شابه، رواق بكرد يعني أصبح رائجا في العالم. نعم، هذه بخصوص مثلا كلمة الرواج العربية، راج الشيء رواجا، فهو رواق يروج أو يروج. أيضا اسمح لي أن أتوجه للمشاهدين، أعزائي المشاهدين، الأستاذ والباحث مشتاق سايخان لديه قناة على اليوتيوب، أتمنى منكم أن تتابعوها. أين تجدونها؟ في وصف الفيديو، لقد وضعت رابط قناته في وصف الفيديو، فأضعها بعد ذلك في التعليقات. حبذا لو تتابعوا الأستاذ مشتاق على اليوتيوب. أكرر، رابط قناته في وصف الفيديو، وسوف يكون في التعليقات أيضا. أكمل أستاذ. طبعا بداية أعزائي المشاهدين، قناتي على اليوتيوب لا زالت جديدة، فهي متواضعة نوعا ما، لكنني أنوي أن في المستقبل القريب جدا أن أطور قناتي، فأضع دروسا باللغة البهلوية والتاريخ الكردي عموما، باللغات العربية والكردية والإنجليزية والفارسية أيضا. نعم، كلمات مثل الزمهرير، فنرى هنا المقطع الأول من زمهرير، وهي الزمهرير في العربية تعني البرد الشديد، البرد الشديد، وهي مذكورة في القرآن بردا ولا زمهريرا، فهي زم في اللغة البهلوية. الزم هو البرد القارس في اللغة البهلوية، ولهذا الكرد يقولون للشتاء زمستان أو زستان. أحيانا تلفظ، نحن في الكالورية مثلا في لهجة الكالورية نقول زمسان، فالزم والزم في اللغة البهلوية، زم في الكردية وزم في البهلوية، تعني البرد القارس الشديد. نعم، الاسطوانة مثلا، شكل الاسطوانة هي في اللغة البهلوية استوان. استوان تعني الشيء القائم بنفسه، فهي أصبحت اسطوانة، وهذه في اللغة العربية الدارجة يعني، وليست كلمة قرآنية مثلا. وهذا إجابة على أسئلتكم بأن ليس فقط في القرآن، لا، العرب قديما استعملوا هذه الكلمات في لغتهم التي يتكلمون بها يوميا، وعربت هذه الكلمات البهلوية، وستجدون منها الكثير عندما أكمل، مثل كلمة جوشن. جوشن في العربية تعني الدرع، وأيضا هو اسم أو لقب يتخذه العرب، فيقولون فلان ابن ذي الجوشن، ذي الجوشن،
ذي الجوشن يعني صاحب الدرع. جوشن الدرع أو الدرقة التي يستعملونها في الحرب هي بكل بساطة في اللغة البهلوية جوشن. جوشن. كلمة جوشن أنا لم أراها في الكردية بصراحة، ولكن قد تكون في الكردية، فأنا لست على دراية بكل اللغات واللهجات، بكل اللهجات الكردية. وربما أحد مشاهدينا الكرام في من إحدى المدن الكردية، سواء في باكور أو باشور أو روجلات أو روجاوا، لن أتفاجأ إذا كانوا في لهجتهم يستخدمون كلمة جوشن بمعنى الدرع. كلمة مثل الزمان، زمان وهو الزمن الذي يجري، زمان هي بالضبط كما هي في اللغة البهلوية، فيقولون الزمان، وأحيانا عفوا ينطقونها جمان أيضا، فيقولون في الأشكانية، في البهلوية الأشكانية يقولون جمان، وفي البهلوية الساسانية يقولون زمان. وكلمة زمان يستخدم بمعنى الزمن الممدود العام، وأيضا يستخدم بمعنى الساعة، فيقولون يك زمان، دو زمان، سي زمان، شهر زمان، بنج زمان، يحسبون بها الساعات أيضا. نعم. هناك كلمة أخرى واضحة جدا، العرب يقولون حتى يطلع الفجر، حتى أذهب من هنا إلى هناك، حتى بغداد. هذه كلمة حتى هي التاء في الكردية كما هي في الكردية في البهلوية، تاء، حتى هي تاء. يعني هاي الأمور واضحة، اللفظ واضح لا يحتاج إلى إثبات كما تشاهدون. يعني هناك كلمة رسن، وهو والجام الخيل أيضا يسمونه الرسن بالعربية، وهي نفسها الرسن في البهلوية. الزينة، زينة يستخدمونها العرب بمعنى الأشياء التي تزين، وهي في اللغة البهلوية زين. ولا زالت كلمة زين في البهلوية تعني زينة الحصان والسلاح. عندما كانوا يزينون خيولهم ويقولون في البهلوية للخيل أسب، هذا العدة والزينة التي يضعونها على خيولهم تسمى زين. وزين أيضا تأتي بمعنى السلاح في اللغة البهلوية. فكلاهما زينة وزين في اللهجات العربية هذه يقولون على الشيء زين يعني جيد، هي من زين. الزيت الذي نستخدمه في الطبخ هي الزيت أيضا في البهلوية. الموز الذي نأكله، تلك الفاكهة هي موز في البهلوية. البنفسج وهي زهرة معروفة، وأيضا لون بنفسج، زهرة البنفسج، وكذلك اللون البنفسجي هو من كلمة بنفش البهلوية التي حاليا في الكردية نقول ونوش. كرماج نقول بنفش هي بنفش في البهلوية بنفش، وعندنا ننطقها ونوش. نعم. نأتي إلى العملة التي استخدمها الساسانيون في أعمالهم في تجارتهم اليومية، ونبدأ بالعملة الذهبية، ويسمونها العملة الساسانية الذهبية ويسمونها دينار هي العملة الذهبية الساسانية. ببساطة بقيت كما هي تقريبا في العربية دينار، وهو الدينار الإسلامي الذهبي. العملة الذهبية الإسلامية بعد ذلك أصبحت دينار، وباقية إلى يومنا هذا. هناك نحن في جمهورية العراق مثلا عملتنا هي الدينار، بقيت كما هي. العملة الفضية في الساسانية يسمونها باللغة البهلوية درهم، وهي بقيت كما هي في الدولة الإسلامية سواء الأموية العباسية، وإلى يومنا هذا أي عملة فضية يسمونها
درهم في العربية، فالدرهم من دراهم. نعم. هناك العملة النحاسية أو البرونزية، هي تكون صغيرة هكذا كالفلس هكذا، التي كانت تستخدم في الدولة الساسانية، كانوا يسمونها دانق. دانق باللغة البهلوية. دانق من كلمة دان، دانق من كلمة دان لحد الآن. دانق في لهجاتنا الكردية تعني الشيء المفرد يعني. نعم. وفي العربية أصبحت دانق، الدانق. نقول عن حبة القمح كرمانجي، عن حبة القمح عندما يتم غليها دان، دانو. نعم، دانق، دانو، دانق، كلها من كلمة دان، والتي تعني أي شيء مفرد صغير يعني نسميه دان. ومنها أيضا كلمة دانا العربية التي تطلق على اللؤلؤ، دانا يسمونها أيضا في العربية الخليجية مثلا. نعم. فهذا كلمة دانق في البهلوية أصبحت دانق في العربية. ومن أشهر الشخصيات أبو جعفر المنصور الذي كان يلقب بماذا؟ بأبي الدوانيق، أبو الدوانيق. نعم. ولدينا أشياء مثل درويش في العربية، كلمة درويش. ونحن أيضا الكرد نقول درويش. درويش هي دريوش، دريوش في اللغة ودريوش في اللغة البهلوية. وفي اللغة البهلوية دريوش تعني الإنسان الفقير الحال، الإنسان الفقير الحال يسمونه دريوش. هناك نعم. هل هناك عندك استفسار أستاذ محمد؟ لا، حبذا لو تكمل في النهاية سوف أسأل أسئلة المشاهدين. نعم. لك هناك مثلا كلمة خوذة العربية التي يضعونها على الرأس ليحمر الرأس، هذه الخوذة الحديدية أو الخوذة العادية، هي أيضا خود باللغة البهلوية، خود بالذال البهلوية، خود. نأتي إلى أسماء بعض الحيوانات، مثلا الفيل، حيوان الفيل، ذلك الحيوان الكبير العظيم، هي بكل بساطة في اللغة البهلوية هي بيل، بيل في اللغة البهلوية. ولا زلنا يعني في لهجاتنا الجنوبية في كردستان الجنوبية يقولون بيل ولا يقولون فيل. نعم. طاووس، الطاووس تسمى تاوس، الطاووس يسمى تاوس. والتاوس هي من كلمة تاو التي تعني في أحيان كثيرة الشمس نفسها. طاف. نعم تاوس. لهذا تاوس مثلا مبجل أشعة الشمس نقول عنها طاف. نعم تاوس، لأنهم كانوا يعتقدون في الديانة الزردشتية وفي الديانة المعنوية وفي المثرائية القديمة أن الطاووس هم ملائكة تنزل من السماء وتظهر بهذا الشكل العجيب الغريب، هذه الألوان. فكانوا يعتقدون فعلا أنها تأتي من الشمس، تاوس في اللغة البهلوية، وهو أيضا طائر نبيل جدا في اللغة في الديانة الزردشتية. وبقى هذا الإرث لنا بصورة واضحة عند الإيزيدية، الكرد الإيزيدية، وكذلك عند اليعرسانيين أو الكرد الكاكائية. نعم. كلمات مثل الجند وهم العسكر في اللغة العربية هي بكل بساطة جند في اللغة البهلوية. وتظهر كثيرا كلمة جند هو معسكر الجيش عندما يعسكر يسمى بجند. والكلمة لا زالت حية عندنا في اللغة الكردية على هيئة جند. نقول للقرية في كثير من اللهجات الكردية جند. نعم. مثلا كلمات مثل دفتر، أي شيء، أي ورق بين دفتين مجلدتين تسمى دفتر في اللغة البهلوية. وهناك
كلمة دين نفسها، وهنا نتوقف قليلا. دين يقال عنها دين في اللغة البهلوية، وعندما يقال دين في اللغة البهلوية فهم حصرا يقصدون الدين الزردشتي، كما سبق وقرأت لكم دين بديرفت، دين تعني الدين الزردشتي. هناك آراء تقول أن كلمة دين البهلوية اقتسبتها من الآرامية، ففي الآرامية هي أيضا دين، ولكن أنا شخصيا لم أطلع على ذلك بعد، فيستطيعون. ولكن كلمة دين موجودة في اللغة البهلوية، وربما تكون قد دخلت إلى العربية من البهلوية، فإذا كانت موجودة بالآرامية ربما تكون دخلت من الآرامية أو البهلوية. ولكن على حد علمي حاليا أن كلمة دين دخلت إلى العربية من اللغة البهلوية. دين دهقان، دهقان وهو رئيس القرية هي دهقان في اللغة البهلوية. ده يعني في اللغة البهلوية ده يعني القرية، وهي لا زالت حية في لغتنا الكردية على شكل ده، فنقول عن القرية ده، نقول ده، نقول آوائي، نقول آبادي، نقول جند، هاي كلها معاني للقرية أو للبلدة. نعم. وهناك مثلا كلمة دستور في العربية، دستور هي من كلمة دستور، دستور في اللغة البهلوية. الكلمة مشتقة في اللغة البهلوية من دست وهي اليد، دستور صاحب اليد، وهم أصحاب السلطة القضائية في الدولة الساسانية كانوا. يعني الدولة الساسانية السلطة القضائية تطبق من قبل جماعة زردشتية من المغان يسمون بالدستوران، أصحاب الأيدي، هؤلاء الذين يطبقون القانون. فأصبح الدستور في اللغة العربية. نأتي إلى بعض أنواع القماش. الديباج وهو نوع من القماش، هي ديباج، ديباج في البهلوية. الاستبرق هي استبرق، استبرق في اللغة البهلوية. كلمة استبرق أيضا مذكورة في القرآن، يعني كلباس من ألبسة أهل الجنة. هي تسمى استبرق وأصلها استبر، استبر أصبحت زبر، زبر في اللغة الكردية، وهو أي قماش كثيف كان يصنع. فالزبر حاليا في لهجاتنا الجنوبية نقول زبر يعني خشن. لا أدري ماذا تقولون في الكرمانجي على الأشياء الخشنة، نحن نقول زبر. زبر، من زبر نفس الشيء، ها نقول زفر. الزفر زبر هي من استبر، استبر في اللغة البهلوية. نعم. هناك مثلا، تفضل، هل عندك سؤال؟ لا أكمل. هناك فرسخ مثلا، فرسخ هي من كلمة فرسنج البهلوية، وحدة لقياس الأبعاد. الفرسخ حوالي ميل، يتسمى فرسنج، فرسنج. فرا في اللغة البهلوية هي كما هي في اللغة الكردية تعني الكثير. نحن في كردستان الجنوبية الكولهر والفيلية نقول فرا، وفراوان، فراوان يعني الكثير جدا، فرا يعني كثير في لهجتنا. السنج هو السنج، الحجر. هل تقولون سنج للحجر؟ لا كفر. نحن نقول سنج للحجر الكبير، نقول سنج في لهجاتنا الكردية الجنوبية. ففرسنج، فرسنج في اللغة البهلوية، وكذلك في يعني الأحجار الكثيرة كانوا على الطريق يضعون أحجارا لقياس الطرق، فهذا هو الفرسنج وحدة القياس، وهو تقريبا ميل، فتسمى في اللغة العربية فرسخ، وهي أيضا وحدة لقياس المسافات في العربية. كلمة مثل كلمة فرية، فرية، افترى فلان على فلان، افترى فلان فرية، فرية أيضا
بالضبط هي فريب في اللغة هكذا، هي فريب في اللغة البهلوية، وأيضا تعني بمعنى الخدعة، خدعة في اللغة البهلوية. فريم فريب آخر حرف منها ام باء، فريب. نعم. وهناك كلمة زور هي نفسها زور في البهلوي. الزور هو أن تشهد زورا، مثلا ذهبت وشهدت بالزور، قلت كلام الزور، ويقولون كلام الزور أيضا في العربية. هي نفسها زور وتعني نفسها الزور، الكلام الكاذب، الشهادة الكاذبة في البهلوي هي الزور. هناك كلمة جناح في العربية، ليست جناح، لا، الجناح من الجنح وهو الإثم والذنب. فلا في القرآن يقول فلا جناح عليهم، أي لا إثم عليهم، لا ذنب عليهم. أيضا هي وناه في البهلوية، وأصبحت جناه في الكردية، وأحيانا نلفظها جناح. نحن في خانقين نقول جناح يعني أيضا بنفس المعنى. كلمة قبر العربية هي بكل بساطة قبر في اللغة البهلوية، وهي أصبحت جور وقبر أيضا في اللغة الكردية، هي نفسها قبر العربية هي قبر البهلوية. هناك كلمات مثل الجص الذي يعملون به قبل يستخدمونها لوضع بين الأحجار أو بين الطابوق لبناء الأشياء، هي جص. لو تتبعتها جيدا أهل اللغة سيكتشفون أنها من كلمة قتش البهلوية، ولا زلنا في الكردية نقول للجص والجبس قتش في اللغة الكردية. ماذا تسمون الجبس عندكم في روجافا؟ أحيانا كثيرة يقولون جص أيضا، والبعض القليل يقولون قتش. نعم، هي قتش. هذه الكلمات يجب أن لا ننساها يا شعبنا الكردي. عودوا إلى استخدامها، لا تقولوا جبس ومبس جص ومص. حتى لو قلت الجص هي بهلوية لاحقتكم، لكن الأفضل أن تقولوا قتش للجص. كلمة الجزية في اللغة العربية، وهي الضريبة التي يدفعها من هم على غير الإسلام، والتي تسمى بالجزية، هي جزيدق في اللغة، جزيدق في اللغة البهلوية. نعم. كلمة جاموس، وهو نوع يشبه الأبقار يعيش في الماء، الجاموس، وببساطة قاوميش في اللغة البهلوية، ولا زلنا نحن الكرد نقول قاوميش. نأتي إلى بعض الأنواع الطعام. الجوز في اللغة البهلوية هو جوز بكل بساطة هكذا، ويعملون أيضا حلويات منها، فإذا خلطوا الجوز مع السكر أو مع العسل فتصبح جوزينق، وهي حلاوة الجوزينة يسمونها بالعربية. نعم. واللوز أيضا نفس الشيء، لوز هي اللوز في اللغة البهلوية، وأيضا إذا أضيف إليها العسل أو السكر وطبخ فتصبح لوزينق، والتي هي اللوزينة. لا أدري إذا كانت هذه الحلويات موجودة عندكم في روجافا، ولكن في العراق مثلا هناك يسمونها جوزينة واللوزينة، يقولون جوزينة واللوزينة. نعم. والسكر نفسه، سكر هي نفسها شكر في اللغة البهلوية، شكر أصبحت سكر في اللغة العربية، شكر كما ننطقها نحن بالضبط، شكر تعني السكر. مثلا كلمة قبة
أي شيء مقبب، هي جنبد وهي جنبة. لا زالت نحن في كردستان الجنوبية نقول جنبت لأي قبة نقول جنبت، فقبة من جنبت. هناك مثلا كلمة علو، العالي، العلو، هي بكل بساطة أل في اللغة البهلوية، أل أو أل في اللغة البهلوية، وهي أصبحت هل أي شيء يتجه إلى الأعلى في اللغة البهلوية باتجاه الأعلى، وأل وهي نفسها أصبحت هل في الكردية، أي يتجه إلى الأعلى وهي علو، وأل أصبحت علو في اللغة العربية. هناك فروخ أصبحت فرح، فروخ هو الإنسان الفرح، وفروخ أعتقد هو اسم لأحد السلاطين المروانيين، أعتقد واحد منهم أو اسمه أبي هو فروخ كلمة كردية أصلية قديمة، وهي كلمة بهلوية وتعني أصبحت فرح في اللغة البهلوية. فرح يفرح فرحا فهو فرحان، فروخ. نعم. صح، كلمة صح العربية هي صح باللغة البهلوية، وتعني نفس الشيء، يعني شيء صحيح يقولون صح باللغة. فهناك مثلا محاورة بين المعروفة في الأدبيات الزردشتية بين الشاهنشاه ملك الملوك أنوشقروان، خسرو أنوشقروان، وهو خسرو أنوشيروان باللغة الكردية، وبين أحد الشباب، فالشاب يتحدث له بشيء مفيد، ففي النص البهلوي يقول شاهنشاه بسنديت سهست. شاهنشاه بسنديت يعني بسنكرت، الحان نقول في الكردية، يعني قبله سهست واعتبره صحيح. سهست أيضا يستخدمونه كفعل في اللغة البهلوية، هكذا لحاله يعني صح، وسهست يعني أصبح صحيح. نعم. هذه في عجالة الكلمات التي أتذكرها الآن، وهناك كلمات أكثر بالتأكيد نبقيها للحلقات القادمة. طيب مام أستاذ، أشكرك جزيل الشكر على هذه الكلمات. والآن هنالك سؤال أريد أن أسأله: ما هي عمر الوثائق التي تعتمد عليها القصد تاريخها الأركيولوجي؟ نعم. يعني فقط معهد ألماني، جامعة ألمانية، وانتهى الموضوع؟ لا طبعا لا. هذا الذي قلت عن جامعة غوتا في فرانكفورت بألمانيا، عملت مشروع دراسي عن وثائق موجودة هنا وهناك وهناك. ألمانيا معروفة بأنهم أصحاب مجموعة تورفان. مجموعة تورفان هي مجموعة كبيرة من الوثائق المانوية عن الديانة المانوية التي اكتشفت في منطقة تورفان. منطقة تورفان تقع غرب الصين في منطقة صحراوية جافة في بدايات القرن العشرين. العلماء الألمان الذين كانت تبعثهم ألمانيا لتكتشف ذاتها، فهم الألمان كانوا يؤمنون بأنهم يعني آريين وأصولهم من هناك، مع أن هتلر شوه كلمة آريين، لكن كانوا يبعثون بعثات كثيرة لهذه المناطق يبحثوا فيها عن أصولهم، وهذا شيء معروف. السواستيكا نفسها، السواستيكا التي اخترعها النازيون، هو رمز من رموز الديانات الآرية القديمة. ففي إحدى الأديرة خرائب دير مانوي قديم في منطقة تورفان اكتشفوا أكبر كمية من الوثائق البهلوية،
ولأن التربة في منطقة تورفان، اكتبوها TORFAN، منطقة تورفان، لأن التربة هناك صحراوية والجو غالبا ما يكون يعني جافا، احتفظت هذه الوثائق المكتوبة على الورق بصحتها نوعا ما، احتفظت بجودتها قليلا، احتفظت بالحبر الموجود عليها المكتوب فيها باللغة البهلوية الأدعية والصلوات والتواريخ والأذكار المعنوية في الديانة المعنوية. المعنوي هو دين النبي، يسمى بالنبي ماني ابن باتيق، ولقبه ماني فريشتق، ماني الرسول باللغة البهلوية، فريشتق يعني الرسول، وتعني أيضا الملاك. فاكتشفوا هذه الوثائق كلها هناك وجلبوها، أغلبها الكثرة الغالبة أعتقد ذهبوا على مدى ثلاث بعثات كبرى خلال 30 سنة. الألمان، الآثاريون الألمان وفيهم العظماء، وهذه الوثائق لما جاءت إلى ألمانيا دققها وفك شفرتها وقرأها وترجمها عالمين من كبار العلماء الألمان المعروفين من علماء البهلويات واللغات الإيرانيكية، اللغات الهند أوروبية، وهما نولدكا ميلر ونولدكا. وهناك أيضا عالم مهم اسمه هنينغ ميلر نولدكا، هم من دققوا هذه الوثائق. وكذلك العالم الإنجليزي لا ننساه ماكنزي العظيم، نعم، هو اللي فك شفرة الكثير أيضا من الوثائق باللغة البهلوية. فهم عندما دققوها وبأساليبهم العلمية يقولون إنها من القرن الثاني والثالث الميلادي، القرن الثاني والثالث الميلادي. كذلك هم وسائلهم هاي أوراق هشة فككوها وهم حققوا فيها. نعم. طبعا لغة الديانة المعنوية هي نفسها البهلوية نعم، بقسميها. هناك وثائق مكتوبة عن الديانة المعنوية باللغة البهلوية الأشكانية أو البارثية وهي أقدم، وهناك وثائق مكتوبة بالساسانية بالبهلوية الساسانية. عدا طبعا هذه فقط الوثائق المعنوية، هناك الوثائق الزردشتية عن الدين الزردشتي وهي كثيرة جدا، وهي كتب أغلبها جلبت نسخ عنها. معلوم أن الزردشتيين انقرضوا في العالم في مناطقهم الأصلية في كردستان وفي مناطق إيران شهر، بقوا في إيران شهر على هيئة قرى صغيرة في مناطق يزد، في مناطق كرمان، بقوا على زردشتيتهم. معظم الزردشتية والمانية تحولوا، الزردشتية تحولت إلى الأديان الكردية الحالية اليارسانية مثلا، الإيزيدية مثلا، تخطوا نوعا ما بستار الإسلام، فاختلطت المبادئ والشريعة الزردشتية والمعنوية، خلطوها مع الإسلام لينتجوا الديانة اليارسانية التي لا زالت باقية في جبال زاغروس عندنا نحن الكرد ومحفوظ. نعم، كثير عندما تقرأ ومبادئ وأمور الدين اليارساني اليزيدي حتى العلوي الدرزي تجدها متشابهة مع الزردشتية ومع المعنوية كثيرا. فالنصوص الزردشتية المتعلقة بالدين الزردشتي جلبت من مدينة جوجارات الهند، لأن غالبية الزردشتيين في الفتح العربي ذهبوا إلى جوجارات، مدينة جوجارات التجارية العظيمة في الهند، وسكنوا هناك وأصبحوا طائفة زردشتية هناك، وجلبوا معهم ما تمكنوا من إنقاذه من النصوص الزردشتية معهم، أخذوها إلى جوجارات. وعندما كانت هذه الكتب الزردشتية المكتوبة باللغة البهلوية الساسانية حصرا، كانوا ينسخونها ويجددونها.
هذه النسخ جلبها البريطانيون خاصة من نسخا عنها من جزارات الهند، وأيضا ذهبت إلى مراكز البحث البريطانية خاصة، وأيضا تم فك التشفير عن اللغة واللهجة البهلوية المستخدمة هنا، لأنها تستخدم بخط مختلف. انتبهوا هنا، النصوص الزردشتية تكتب بخط بهلوي مختلف عن النصوص الماذا؟ المانوية. المانوية يكتبون بخط بهلوي مختلف عن الخط الذي يستخدمه من؟ الزردشتيون، مع أن اللغة هي نفسها تماما، مثل ما السوران نحن الآن في كردستان الجنوبية والكرد في روجالات يستخدمون الأبجدية العربية، بينما في روجاوا وفي باكور يستخدمون الأبجدية اللاتينية. هكذا هي النصوص المعنوية تستخدم خط مختلف عن الخط المستخدم في الديانة الزردشتية، مع أن اللغة هي نفسها اللغة البهلوية. نعم، علما أنه لا توجد هنالك أبجدية عربية بحسب كتاب ابن وحشية النبطي، والعرب نفسهم يقولون نحن شعب لا نقرأ ولا نكتب، ولكن أصبحت بما أنه أصبح لديهم دول وسلطات القرآن كتب بأبجدية هي يسمونها العربية، ممن نعم. أخذوها هذا شيء آخر. نعم، يسمونها عربية وانتهى الموضوع. نعم، يسمونها العربية. لذلك أريد أن أشكرك وأشكر كل المتابعين. زور سباس ما مسته صرت شاوة من سباس ذلك، وشكرا لمتابعينا الأعزاء أيضا على مشاهدتنا واللقاء معنا في هذا اليوم.